الكيميائيين في مصر القديمة وفي اليونان كان عندهم جنون بحاجة اسمها حجر الفلاسفة. كانوا بيعتقدوا إن الحجر ده فيه مادة قادرة إنها تحول المعادن الرخيصة لذهب. حتى التراب نفسه كانوا بيعتقدوا إن الحجر ده قادر إنه يحوله لذهب، وده خلى جزء منهم يدوروا عليه عشان يلاقوه ويبقوا أغنياء، وجزء تاني كان بيدور عليه لأنهم اعتقدوا إنه زي ما بيحول معادن بتفنى وبتصدي لمعادن بتعيش وما بتصديش، قادر إنه يحافظ على صحتهم ويوهبهم الخلود. لكنهم طبعا أفنوا عمرهم كله في الجري ورا سراب، أو يعني كان سراب لحد القرن ال19 لما رذرفورد جه وقال إنه ممكن ينفع عادي. بس وقتها هيبقى عندك مشكلة من اتنين: يا إما الحجر نفسه لو تعرضت ليه هيموتك، أو الذهب اللي طلع لك هو اللي هيموتك، وبالتالي الاختيار وقتها هيبقى على مسؤوليتك. السلام عليكم. وقفنا الحلقة اللي فاتت لما رذرفورد ساب انجلترا وساب جامعة كامبريدج وساب تومسون وراح كندا يشتغل في جامعة ماجيل. رذرفورد وقتها قابل هناك بوب اوين اللي كان شغال على الثوريوم المشع وكان بيحاول يقيس الاشعاع بتاعه. بس بوب اوين كان ملاحظ حاجة غريبة: ان التيار الكهرباء الناتج من اشعاع الثوريوم عمال بيلعب، شوية بيزيد وشوية بيقل وبشكل عشوائي. فحكى لرذرفورد عن اللي شافه، ورذرفورد وقتها قال لبوب اوين: بقول لك ايه، ما تروح كده تقفل لنا باب المعمل وتفتحه. بوب اوين سمع الكلام وراح عند الباب وفضل يفتح ويقفل فيه. فرذرفورد قال له: خلاص لقيتها. رذرفورد طبعا ما كانش بيشتغل بوب اوين. اثناء ما كان بوب اوين بيقفل باب المعمل ويفتحه، رذرفورد كان ملاحظ التيار الكهربي واخد باله ان التيار كان بيتغير بشكل اعنف لما كان بيقفل باب المعمل ويفتحه. فتوقع ان بطريقه ما او باخرى تيارات الهواء لها دخل في الموضوع. بس مشكله رذرفورد ان الكلام ده ما كانش بيحصل معاه وهو شغال على اليورانيوم. الهواء كان يزيد يقل، يكون فاتح باب المعمل قافله، التيار كان ثابت وما بيتغيرش، وبالتالي اللي بيحصل مع الثوريوم ده شيء جديد ما كانش يعرفه. رذرفورد قال له: اوين، احنا كده معانا 4 احتمالات ملهمش خامس. يا اما تيارات الهواء وهي بتتحرك معاها غبار ثوريوم، او ان تيارات الهواء بتلعب معاها اشعاع الفا او بيتا او جاما اللي ناتج من الثوريوم. بس اشعه بيتا عباره عن الكترونات بتتحرك بسرعه قريبه من سرعه الضوء، فتيار هواء ايه اللي ياثر فيها؟ تخيل كده قطر بيتحرك بسرعه كبيره وانت متوقع انك لو نفخت فيه هتغير سرعته، وبالتالي الهواء ما بيلعبش مع اشعه بيتا. بس اشعه جاما كمان عباره عن ضوء، والضوء بيتحرك بسرعه الضوء، وبالتالي تيارات الهواء مش هتاثر في اشعه جاما هي كمان. وكده يا معلم ما عادش معانا غير احتمالين: انها تكون اشعه الفا، وده احتمال وارد لاننا عرفنا الحلقه اللي فاتت ان اشعه الفا تقيله وبالتالي سرعتها هتكون بطيئه واحتمال الهواء ياثر فيها، او انه غبار ناتج من الثوريوم نفسه والهواء وهو بيتحرك عمال بيحركه. قال له: بقول لك ايه، ما تلف لنا الثوريوم اللي معاك ده في ورقه وقيس لنا التيار تاني. اوين لف الثوريوم في ورقه وقاس التيار، لقى ان التيار قل ربعه لكنه كان مازال عمال بيلعب. رذرفورد لما شاف اللي حصل قال له: اللي معانا ده لا هو غبار ثوريوم ولا اشعه الفا، لان الثوريوم نفسه عباره عن معدن، فحتى لو كان له غبار مش هيمر من الورقه. ثانيا الورق معروف انه بيمنع اشعه الفا، وده اللي حصل بالظبط. التيار قل ربعه لما الورقه منعت اشعه الفا، وبالتالي الحاجه اللي الهواء عمال يلعبها دي حاجه جديده ومش معروفه، لكن الاكيد انها حاجه تقيله ومش سريعه وبالتالي الهواء بيأثر فيها. بس حتى رغم تقولها قادره انها تعدي من الورق. رذرفورد قال له: وريفر الحاجه دي ايه، احنا هنسميها انبعاثات الثوريوم او الثوريوم ايمانيشنز لحد ما نعرف ايه هي بالظبط. بس رذرفورد زي ما تعرف في بقيه الحلقه انه كان من علماء الرذلاء اللي مستحيل انه يفبرك او يتلصق. قال له: تعالى الاول نتاكد اكتر ان الهواء هو السبب في الكلام ده. طب هنتاكد ازاي يا عم رذرفورد؟ قال: هنعمل التجربه تاني، بس المره دي هنثبت تيار الهواء اللي هيمر، بعد كده نقيس الاشعاع. جاب عينه من الثوريوم ولفها بورقه فلوسكاب وبعدها عن الغرفه اللي فيها فرق الجهد اللي بيحس بالاشعاع، عن طريق انه حطها في نهايه انبوبه طويله طرفها مقفول بالصوف، ومرر من خلال الانبوبه دي تيار هواء ثابت وبدا يقيس الاشعاع. رذرفورد لاحظ ان تيار الكهرباء فعلا بقى ثابت، وده معناه ان تيار الهواء الثابت بيسحب معاه بشكل ثابت انبعاثات الثوريوم، وعشان كده التيار الناتج كان ثابت. وكده اتاكد بشكل قاطع ان الهواء فعلا بيسحب معاه حاجه من الثوريوم. بس اللي خلاه يستغرب فوق استغرابه انه لما كان بيوقف تيار الهواء، تيار الكهرباء كان بيقل بشكل تدريجي ومنضبط وما بيتقطعش مره واحده. تيار الكهرباء كان بيقل بمعدل نص قيمته كل دقيقه. يعني لو تيار الكهرباء اللي كان بيمر قبل ما اوقف الهواء 2 امبير، فبعد دقيقه هيبقى 1 امبير، وبعد دقيقه كمان هيبقى نص امبير، وهكذا. وده تقدر تترجمه برضو ان الاشعاع نفسه بيقل نص قيمته كل دقيقه. وتفسير الكلام ده برضو انه ايا كانت انبعاثات الثوريوم دي عباره عن ايه، فهي مش اشعاع، دي حاجه
هي نفسها مصدر للإشعاع، والحاجة دي بتفضل تشع وإشعاعها بيقل بالتدريج لحد ما ينتهي. بس ايه هي الحاجة اللي ممكن تعدي من الورق وتكون بتشع وتيارات الهواء بتلعبها؟ غاز مثلا، وده اللي فكر فيه رازرفورد. بس حوار ان في غاز بيطلع من الثوريوم ده له معنى مقبول ومعنى مش مقبول. المعنى المقبول ان عينة الثوريوم مثلا كانت ملوثة بمادة مشعة، والمادة دي مثلا فضلت تتبخر والهواء كان بيلعب في الأبخرة بتاعتها. بس الكلام ده مش مفترض يعني انه يعدي على وين، لانه يعني ما كانش ترز حريمي. بس التفسير الغير مقبول بقى ان الغاز نفسه طلع من الثوريوم، او بمعنى تاني ان الثوريوم نفسه اتحول لغاز، وده طبعا تفسير عيب ما يصحش. التفسير ده هيرجعنا لحقبة حجر الفلاسفة وتحويل التراب لذهب، والكلام ده تم تأكيد انه مش ممكن يحصل، بل واصبح مصدر للسخرية. فرازرفورد كتمها في قلبه وقال كالم داون رازرفورد بدل ما تضحك الناس علينا. بس في نفس المكان في جامعة ماجيل برضه رازرفورد كان له زميل شاطر في الكيمياء اسمه فريدريك سودي، ورازرفورد كان بيثق فيه. فرازرفورد خد نتائجه وطلع عليه عشان يوريها له. سودي خد الثوريوم حطه في الميه لانه بيطلع فقاقيع، والفقاقيع دي ما بتدوبش في الميه، بما يعني انه فعلا غاز. سودي جرب يجمع الغاز ده ويفاعله مع اي حاجه، لكن الغاز ما كانش بيتفاعل. طب يمرره في الاحماض وفي القواعد، الغاز برضه يعدي من غير ما يتفاعل. بس قبلها بفتره قصيره استاذ سودي في نفس الجامعه العالم ويليام رامسي كان لسه مكتشف غاز الارجون اللي برضه كان خامل وما بيتفاعلش مع اي حاجه. فسودي قال لك بس يبقى انبعاثات الثوريوم اللي شافها رازرفورد ما هي الا غاز الارجون اللي اكتشفه رامسي. فسودي قال لرازرفورد هات ايدي في ايدك ويلا بينا نطلع نتاكد من رامسي. بس فريدريك سودي كان بيخاف جدا من رامسي، بل وكان بيترعب منه، لان رامسي كان مقدر سودي حرفيا في الدراسه. فقال لرازرفورد بقول لك ايه، ما تيجي احنا نجيب 5 ثوريوم كده وننقيه، اذ ربما يكون بوبي كان بيعكعك ورامسي دي تقيله. وبالفعل جابوا عينه من 5 ثوريوم وقرروا انهم ينقوها بنفسهم. وافضل طريقه لاي كيميائي عشان ينقي بها ماده انه يدوبها هي وشوايبها ويعمل منهم محلول، بعد كده يحط عليها حاجه تتفاعل مع الماده اللي انا عايزها ويخليها ما تدوبش في المحلول وتترسب، ويفضل معاه المحلول جواه الشوايب، بعد كده يتخلص من المحلول وتفضل معاه الماده اللي هو عايزها. بس بدون الدخول في تفاصيل كيميائيه تشتت، رازرفورد جاب عينه من 5 ثوريوم ودوبها وعمل منها محلول، وحط على المحلول ده الامونيا اللي اتفاعلت مع الثوريوم ورسبته وسابت الشوايب دايبه في المحلول. بعد كده رازرفورد فلتر المحلول فعدى السوائل اللي جواها الشوايب وساب الراسب معاه في صورته النقيه. وعشان يتاكد ان الراسب ده نقي بشكل كامل غسل الراسب اكتر من مره بامونيا عشان تسحب معاها اي شوايب موجوده على سطح الثوريوم. رازرفورد عمل الكلام ده وجه يقيس اشعاع الثوريوم النقي، لان اشعاعه اقل من العينه وهي خام، معنى كده ان خام الثوريوم فعلا ملوث بماده مشعه. فقال لك اوبس، انسى بقى انبعاثات الثوريوم، ده باين لنا هنكتشف عنصر مشع جديد زي الحاجه ماري. فحب يتاكد اكتر، راح قاس الغسيل او الراشح اللي موجود في الشوايب، لان الراشح نفسه كان مشع رغم ان ما فيهوش اي ثوريوم. قال لك هايل كده، الموضوع فيه عنصر مشع جديد، وعشان احنا ما نعرفوش هنسميه العنصر اكس، لكن عشان العنصر ده خارج من الخام بتاع الثوريوم فاحنا هنسميه ثوريوم اكس. بس رازرفورد وهو بيقيس اشعاع الثوريوم اكس لان اشعاعه بيقل مع الوقت زي ما كان بيحصل مع انبعاثات الثوريوم الغازيه بتاعه بوبو اوين، بس المعدل اللي كان بيفقد به الثوريوم اكس اشعاعه ابطا بكتير من المعدل اللي كانت بتفقد به انبعاثات الثوريوم الغازيه اشعاعها. اذا كانت انبعاثات الثوريوم الغازيه بتفقد نص اشعاعها كل دقيقه، فالمعدل اللي كان بيفقد به الثوريوم اكس نص اشعاعه كان بيبقى في حدود ال3 ايام. رازرفورد برضه لما كان بيجي يقيس اشعاع الثوريوم النقي نفسه تاني بعد ما نقاه من الثوريوم اكس يلاقي ان اشعاعه بيرجع يزيد من جديد. مش بس كده، ده المعدل اللي كان بيفقد به الثوريوم اكس اشعاعه كان هو نفس المعدل اللي بيرجع يزيد بيه اشعاع الثوريوم النقي. قال نعم، ايه في ايه؟ الكلام ده معناه مش حلو على فكره، وهو ان الثوريوم اكس مش عنصر جديد موجود في الخام، ده عنصر بيتولد من الثوريوم نفسه. عشان كده لما سحبته اشعاع الثوريوم قل، ولما سبت الثوريوم لوحده اشعاعه رجع يزيد لما بدا يكون ثوريوم اكس تاني. رازرفورد قال نتاكد بقى تاني يا عم سودي، لان الكلام ده هنتهاجم عليه. فياخدوا الثوريوم المترسب النقي اللي هم مطلعينه ويرجعوا يدوبوه من جديد، وبعد كده يرسبوه من تاني بالامونيا، ويغسلوا الراسب اللي طلع لهم ده اكتر من مره عشان ينقوه من الشوايب، وياخدوا الرشح اللي طلع لهم ده ويرموه ويغسلوا من جديد. لقوا ان الرشح اللي طلع لهم جواه اي اشعاع فيرموه تاني، وهكذا لحد الراشح اللي طلع لهم ما يكونش فيه اي اشعاع، والراسب نفسه اللي فصلوه اشعاعه يكون اقل ما يمكن، وبالتالي كده ما عادش فيه اي ثوريوم اكس موجود في العينه. الا انهم لما كانوا بيسيبوا عينه الثوريوم شويه ويرجعوا يكرروا اللي عملوه ويقيسوا تاني يلاقوا ان عينه الثوريوم نفسها اشعاعها زاد والراشح بقى فيه ثوريوم اكس من جديد. فكده خلاص قولا واحدا الثوريوم هو اللي بيتحول لثوريوم اكس، واللي مش عاجبه يلعب في حواجبه. وطبيعي جدا يكون اول سؤال جه في ذهنك حاليا انه هل يا ترى
الثوريوم اكس ده هو نفسه انبعاثات الثوريوم الغازيه بتاعه بوب اوين واللي كانوا فاكرينها ارجون؟ بس الاجابه واضحه وصريحه وموجوده في نفس الجمله، زي ما قلنا انبعاثات الثوريوم الغازيه. الثوريوم اكس مش غاز، ده دايب وطالع معايا في محلول الامونيا، وبالتالي ده حماده وده حماده تاني خالص. وكده الموضوع ده مش عكعكه من بوب اوين ولا حاجه. فسودي قال لرذرفورد كده الموضوع كبر، يلا بينا بقى نطلع على رمزي نشوف الاول الانبعاثات الغازيه دي كانت عباره عن غاز الارجون اللي هو اكتشفه ولا لا. الا انهم لما راحوا لرمسي ورمسي اشتغل على الغاز وشاف وزنه وخواصه الكيميائيه قال لهم لا ده مش الارجون، بس قال لهم حلو ده هاتوه انا هشتغل عليه واعرف هو ايه. سودي ورذرفورد رجعوا من عند رمسي زي ما راحوا، لا عرفوا ايه هو الثوريوم اكس ولا عرفوا ايه هي انبعاثات الثوريوم الغازيه. تقدر يعني تعتبرهم راحوا اتفسحوا وغيروا جو ورجعوا تاني. الا انهم قالوا يعني احنا ماسكين في اساميهم ليه؟ ما يطلعوا زي ما يطلعوا، ان شاء الله يا رب يطلعوا ايمن وممدوح. مش دي اصلا قصتنا دلوقتي، في تفاصيل معانا اهم من كده بكتير جدا. الثوريوم بيطلع لنا ثوريوم اكس وبيطلع معاه كمان انبعاثات الثوريوم الغازيه اللي ما نعرفش هي ايه، لكن الثوريوم نفسه كان اشعاعه بيقل لما كنت بسحب منه الثوريوم اكس، وبالتالي الثوريوم اكس ده عنصر مشع وطالع من الثوريوم. بس الثوريوم اكس اللي انا سحبته ده اشعاعه هو كمان كان بيقل مع الوقت، فاكيد هو كمان شع وطلع منه عنصر تاني، لكن العنصر ده انا ما سحبتوش بايدي، فاكيد هو اتسحب لوحده. ايه بقى اللي ممكن يتسحب لوحده بدون تدخل مني؟ ها ايه؟ الغازات. الغازات هي اللي تقدر تطلع وتنتشر بدون تدخل مني. لا معلش كده ولا منت، ما هي انبعاثات الثوريوم بتاع بوب اوين عباره عن غاز، ويبقى كده انبعاثات الغاز مش بتطلع من الثوريوم مباشره، دي بتطلع من الثوريوم اكس. ويبقى اللي حصل كالاتي: الثوريوم المشع اتحول للثوريوم اكس المشع، والثوريوم اكس نفسه اتحول تاني لانبعاثات الثوريوم الغازيه، بس برضه الانبعاثات نفسها كان اشعاعها بيقل مع الوقت، فاكيد هي كمان بتتحول لعنصر تاني. والعنصر ده يا اما غاز بيشع بمعدل سريع جدا عشان كده مش قادر افرقه عن الانبعاثات، او انه عنصر تاني مستقر ومش بيطلع اشعاع اصلا. وكل المعطيات دي خلتهم يطلعوا بنظريه التحلل الاشعاعي او الراديو اكتيف ديكاي، وهي ان ذرات الماده المشعه بتتحلل مع الوقت وبتطلع اشعاع في صوره الفا او بيتا او جاما، وبيصاحب الاشعاع ده تحول الذره نفسها من عنصر للتاني، وبالتالي الذرات كده بتقدر انها تتحلل بشكل طبيعي وبتتحول من عنصر للتاني، ومش محتاجين بقى تعويذ ولا حجر فلاسفه ولا حاجه. الا اننا بعد كده في سنه 1940 قدرنا نجبر ذرات الزئبق انها تتحول لذهب لما خبطناها باشعه بيتا. اشعه بيتا اللي تقدر تعتبرها في الحاله دي بمثابه حجر الفلاسفه، لكن الذهب اللي كان ناتج كان مشع لانه بيحتوي على نيوترونات اكتر من اللي موجوده فيه بشكل طبيعي، بجانب ان اشعه بيتا نفسها عباره عن اشعاع خطير. ده بخلاف ان الذهب اللي يطلع لك برضه عشان مشع كان بيرجع يتحول لزئبق تاني من جديد، فالعمليه يعني خسرانه خسرانه. ده غير اننا دلوقتي فين وسنه 1940 فين، فمش هتكلم في تفاصيل يعني لسه هتحصل في المستقبل. بس رذرفورد كان ملاحظ حاجه مهمه ما تفوتش عليه كده بسهوله، ان اشعاع انبعاثات الثوريوم كان بيقل نصه كل دقيقه، واشعاع الثوريوم اكس كان بيقل نصه كل 3 ايام. وطبعا معنى ان الاشعاع بيقل للنص ان نص ذرات العنصر المشع اتحولت لعنصر تاني، وبالتالي رذرفورد استنتج ان كل ذرات العناصر المشعه اشعاعها بيقل للنص على فترات زمنيه مختلفه، نتيجه ان نص عدد ذراتها نفسه اتحلل وتحول لذرات تانية، وسمى الفتره دي فتره نصف العمر. والفتره دي ثابته في العنصر الواحد، لكنها طبعا بتختلف من عنصر للتاني وبتميزهم عن بعض. رذرفورد جت في دماغه فكره رهيبه انه يشتغل بالعكس، بدل ما يعرف ذرات العناصر المشعه بتتحلل كل قد ايه وهيفضل مشع لحد امتى، يعرف ذرات العنصر ده بتتحلل من قد ايه وكانت مشعه من امتى، وبالتالي يقدر يحدد عمرها. على سبيل المثال لو فتره نصف العمر بتاع اليورانيوم 4 مليار سنه، وانا عارف ان اليورانيوم ده بيتحول في النهايه لرصاص، ولقيت عينه من خام اليورانيوم عدد ذرات الرصاص فيها قد عدد ذرات اليورانيوم، يبقى العينه دي كانت في الماضي كلها يورانيوم، واليورانيوم اللي فيها نصه اتحول لرصاص، وبالتالي العينه دي عدى عليها فتره نصف عمر واحده، يعني عمرها 4 مليار سنه. رذرفورد في الوقت ده كان معاه عينه من خام البيتش بليند وحسب عمره بالطريقه دي، ولقى ان عمر العينه 700 مليون سنه. في الفتره دي كانت الفكره السائده ان عمر الارض لا يتخطى ال 100 مليون سنه، وبالتالي رذرفورد نسف الفكره دي تماما. طبعا رذرفورد ما كانش يعرف ان اليورانيوم بيتحول في النهايه لرصاص، وحسب عمر الخام غلط لان سلاسل التحلل الاشعاعي للعنصر ما كانش لسه اتعرفت بالكامل، لكنه كان صاحب فكره تحديد عمر العينه عن طريق الاشعاع او الراديو اكتيف ديتنج، وده غير علم الجيولوجيا بالكامل وغير الطريقه اللي كان بيدرس بيها. والله يا رذرفورد اللي كان بيتكتب عنه في الكتب الدراسيه سطر واحد انه عمل بس نموذج للذره، هو اللي عمل الكلام ده كله. عايز اقول لك يعني ان رذرفورد يعتبر من اباطره الكيمياء والفيزياء، ولحم كتاف الاشعاع مبني
من خيره. بس عايز اقول لك برضو ان رمسي فضل شغال على انبعاثات الثوريوم، وكان اخد الموضوع تحدي وعايز يعرف هي ايه، لان رمسي مش بس كان مكتشف الارجون، ده كمان كان مكتشف النيون والكريبتون والزينون وتقريبا كل الغازات الخامله، مجموعه كامله في الجدول الدوري تم اكتشافها بفضل رمسي. وبالتالي الانبعاثات الغازيه اللي ما بتتفاعلش مع اي حاجه دي اكيد هي كمان غاز خامل، وبالتالي لازم يعرف هو ايه عشان يقدر يكمل بيها الطقم. وبالفعل في سنه 1909 قدر يكتشف ان الانبعاثات الغازيه دي عباره عن غاز جديد مش معروف، والغاز ده غاز خامل ومش نشط وسماه غاز الرادون. الرادون اتقل الغازات اللي معروفه في الكون، بالاضافه انه كمان مشع، وكونه غاز ومشع ده بيخليه خطير جدا. وعلى الرغم انه موجود بندره الا انه تاني مسبب لسرطان الرئه بعد التدخين، خصوصا بين عمال المناجم. اما بالنسبه للثوريوم اكس ففريدريك سودي نفسه هو اللي اكتشفه لما اكتشف انه مش عنصر جديد بالكامل، ده نظير للراديوم المشع، تحديدا الراديوم 224، وده حصل بعد اكتشافه للنظائر زي ما هنعرف بعد كده. وبالطريقه دي بدات تتفك واحده واحده سلسله العناصر اللي بيتحلل ليها الثوريوم وسلاسل العناصر اللي بتتحلل ليها العناصر المشعه. بس جس وات، لحد هذه اللحظه محدش جاوب على السؤال الرئيسي، ايه هو مصدر الاشعاع نفسه؟ سنه 1903 رذرفورد قدر يحقق مجال مغناطيسي قوي وقرر يطبقه على اشعه الراديوم. اذا به يفاجأ ان اشعه الفا انحرفت في المجال المغناطيسي، وانحرفت عكس اتجاه اشعه بيتا المشحونه بشحنه سالبه، بما يعني ان اشعه الفا موجبه الشحنه مش متعادله زي ما كانوا فاكرين. لكنه لاحظ برضه ان اشعه الفا بتنحرف على مسافه ابعد بكتير من المسافه اللي بتنحرف ليها اشعه بيتا، بما يعني انها جسيمات تقيله واتقل بكتير من اشعه بيتا. طب كتلتها قد ايه بالظبط يا عم رذرفورد؟ قال لك انا هعمل نفس اللي عمله تومسون لما كان بيقيس كتله الالكترون، هطبق مجال مغناطيسي وكهربي في نفس الوقت. وبالفعل عمل نفس اللي عمله تومسون واللي اتكلمنا عنه في الحلقه الاولى، واكتشف ان كتله جسيمات الفا اكبر من كتله الالكترون ب 8000 مره، واكبر من كتله ذره الهيدروجين حوالي 4 مرات. وعشان كتلتها الكبيره دي كان صعب انها تنحرف بالمجال المغناطيسي الضعيف اللي كانوا بيطبقوه في الاول. الموضوع عامل بالظبط زي نفس القطر اللي كان ماشي بسرعه كبيره وانت عايز تحدفه بطوبه فتغير اتجاهه، والكلام ده صعب انه يحصل مش بس عشان سرعته، ده كمان عشان كتلته الثقيله. وبالتالي كان لازم تطبق مجال مغناطيسي قوي جدا عشان تقدر تحرك جسيمات الفا، انما في حاله بيتا كان اقل مجال مغناطيسي بتطبقه بيحرفها عن مسارها. رذرفورد بعد ما عرف كتلة أشعة ألفا وشحنتها قرأ ورقة بحثية سنة 1904 لعالم ألماني اسمه ويليام براج، قال فيها إن جسيمات ألفا بتقدر إنها تعدي من الأجسام الصلبة بشرط إن سمكها يكون رفيع جدا، ولما بتعدي بدون ما تنحرف. رذرفورد قرأ الكلام ده وكان غريب جدا بالنسبة له، لأن اللي يعرفه إن أشعة ألفا مش بتعدي من أي حاجة، فهل يعني سمك الشريحة الرفيع سمح لها إنها تعدي؟ وإيه عدت من الشريحة؟ معقول ما يكونش لها أي انحراف يذكر؟ خصوصا يعني إنه مكتشف إن شحنتها موجبة، فهل يعني هتعدي من ذرة مليانة بالشحنات الموجبة والسالبة بدون ما تأثر عليها؟ صحيح، يعني جسيمات ألفا تقيلة وأكيد تأثير الشحنات عليها مش هيبقى كبير، لكن برضه لازم يكون في أي تأثير وتنحرف ولو بنسبة بسيطة نتيجة للتجاذب أو للتنافر. فقرر إنه يتأكد من كلام ويليام براج بنفسه. رذرفورد عمل سلك من مادة مشعة بتطلع أشعة ألفا وخلى الأشعة دي تعدي من فتحة ضيقة. نص الفتحة دي كان مفتوح بشكل كامل، والنص التاني كان متغطي بشريحة سمكها قليل جدا من المايكا، والأشعة اللي طالعة من النصين استقبلها على فيلم عشان يشوف الفرق في انحراف الأشعة. لاحظ إن الشعاع اللي مر من النص اللي متغطي بشريحة من المايكا كان منحرف بنسبة انحراف طفيفة عن الشعاع اللي مر من النص المفتوح بشكل كامل، ونسبة الاختلاف ما بينهم كانت في حدود ال 2%. وبالتالي كلام ويليام براج إن أشعة ألفا ما بتنحرفش كلام غير دقيق، لأنها لما مرت من المايكا كان لها درجة بسيطة من الانحراف. إلا إن في الفترة دي فريدريك سودي لما لقى إن رذرفورد بدأ يشتغل لوحده وبقى مركز أكتر في الفيزياء عن الكيمياء، قرر إنه يفكه من رذرفورد ويرجع تاني يشتغل مع رمسي. سودي ورمسي هما الاثنين قدروا يحصلوا على عينة من الراديوم كانت نقية جدا وإشعاعها كان قوي. وطبعا من غير ما أقول لك أنت خلاص بقيت عارف العينة النقية دي جابها منين؟ من جيزيل تاجر الراديوم. عايز أقول لك إن جيزيل ده النفس اللي كان بيتنفسه كان فيه إشعاع من كتر ما اشتغل على الراديوم، ده غير إنه طبعا مات بسرطان الرئة بعد ما عمل قرشين حلوين. بس سيبنا من جيزيل دلوقتي وتعالى نركز مع سودي ورمسي اللي بقى معاهم عينة نقية جدا من الراديوم. الرجالة اشتغلوا على العينة وقدروا يفصلوا منها جسيمات ألفا، بس من كتر ما هم ملاحظين قد إيه جسيمات ألفا دي تقيلة وأتقل من الهيدروجين نفسه، قالوا مش من المنطقي يعني إن دي تكون جسيم أو جزء من الذرة، لأن إزاي يعني هتطلع حاجة من الذرة تكون أتقل من الذرة نفسها؟ وبالتالي توقعوا إن جسيمات ألفا دي عبارة عن ذرة كاملة. وأشهر طريقة تقدر تكشف بيها عن ذرة كاملة في الفترة دي هو إنك تحرقها.
تجيب الذره وتحرقها وتشوف الطيف بتاعها. طلع الطيف ده شبه طيف عنصر انت تعرفه، يبقى الذره دي عباره عن العنصر ده. ما طلعش الطيف ده شبه طيف اي عنصر تعرفه، يبقى الذره دي عباره عن عنصر جديد. واكيد يعني هنتكلم بتفاصيل اكتر عن حوار الاطياف ده في حلقه الضوء، وغالبا اعتقد انها بنسبه كبيره ممكن تكون الحلقه الجايه. المهم سودي ورامسي لما فصلوا طيف اشعه الفا وحرقوه، لقوا ان الطيف بتاعه شبه طيف كانوا مكتشفينه في الشمس ومش عارفين هو ايه. قبل شغل رامسي ب 30 سنه، تحديدا سنه 1868، عالم اسمه نورمان لوكير وهو بيكشف عن اطياف العناصر اللي موجوده في الشمس، لقى طيف مميز لعنصر غريب مش موجود زيه على الارض، فتوقع انه اكتشف عنصر جديد ومش موجود بس غير في الشمس، وسمى العنصر ده الهيليوم نسبة لهيليوس إله الشمس. وإذا برامسي وسودي وهما بيشتغلوا بعد 30 سنة من نورمان لوكير يكتشفوا إن طيف جسيمات ألفا هو نفسه طيف ذرات الهيليوم، وبالتالي الهيليوم مش موجود في الشمس بس زي ما الناس كانت متوقعة، ده موجود على الأرض كمان. وبالتالي جسيمات ألفا ما هي إلا عبارة عن ذرات لعنصر الهيليوم. رامسي بعد ما اكتشف الهيليوم قفل معاه الطقم بتاع العناصر الخاملة واللي خد عليه جائزة نوبل سنة 1904. طبعا انت عارف دلوقتي ليه الفا كانت طالعه مع رذرفورد اتقل من الهيدروجين ب4 مرات، لان الهيليوم نفسه اتقل من الهيدروجين ب4 مرات. اذا كان الهيدروجين فيه بروتون واحد، فانت عارف ان الهيليوم فيه بروتونين ونيوترونين، والاربعه تقريبا كتلتهم واحده، وبالتالي الهيليوم اتقل ب4 مرات من ذره الهيدروجين. بس هم لحد هذه اللحظه ما كانوش يعرفوا يعني ايه بروتون ويعني ايه نيوترون اساسا، ده لحد هذه اللحظه لسه اصلا ما اكتشفوش النواه. فالعلم اللي عندك واللي انت شايفه بديهيات، في ناس حرفيا طلع عينها عشان يكتشفوه. الا ان برضه كان في فرق بسيط بين الهيليوم كذره وبين جسيمات الفا، وهو ان جسيمات الفا عباره عن ذره هيليوم لكنها فاقده الكتروناتها وبالتالي مشحونه بشحنه موجبه، عشان كده انحرفت في المجال المغناطيسي. وبرغم ان الهيليوم تاني اكتر عنصر موجود في الكون بعد الهيدروجين، الا انه نادر جدا على الارض، ده بخلاف انه كمان قرب يخلص. الهيليوم مش عنصر من مكونات الارض فبنحفظ نلاقيه او حتى موجود كغاز في الغلاف الجوي. المصدر الوحيد لانتاج الهيليوم على الارض انه بيطلع في صوره جسيمات الفا من العناصر المشعه، وعشان الهيليوم غاز خفيف جدا فاول ما بيطلع فريره على الغلاف الجوي، ومن الغلاف الجوي بيتسرب على الفضاء وما عدتش بتقدر تجيبه تاني. ده غير انه صعب جدا في تخزينه وتقريبا بيهرب من اي حاجه ولو بمعدلات بطيئه، وبالتالي وجود الهيليوم معانا على الارض مساله وقت. المهم ان كده لغز الثلاث اشعه ما عادش لغز، وبقى معروف ان العنصر المشع بيطلع الاشعاع بتاعه في 3 صور: اشعه الفا اللي هي عباره عن ذرات هيليوم فقدت الكتروناتها ومشحونه بشحنه موجبه، واشعه بيتا اللي هي عباره عن الكترونات، واشعه جاما اللي هي عباره عن ضوء. ورغم ان في 2 منهم عباره عن جسيمات والاشعاع غالبا بيطلق على الضوء، الا اننا عشان سميناهم اشعاع في البدايه فالتسميه لزقت فيهم. بس كده رذرفورد اتاكد خلاص بما لا يدع مجالا للشك ان ذرات العناصر المشعه بتقدر انها تتحول لذرات عناصر ثانيه. مش بس كده، ده الذرات دي اثناء التحول بتاعها بتولد منها ذرات هيليوم في صوره اشعاع، ويمكن ده اللي بيخليها تتحول اصلا، لان الحاجه الوحيده اللي بتميز عنصر عن الثاني هي كتلته. وحط تحت الجمله دي 100 خط لانها هنحتاجها لما نيجي نتكلم عن الجدول الدوري. بس رذرفورد كان بيسال نفسه ازاي الذره بتقدر تفقد حته من كتلتها؟ المفروض ان الكتله دي حته واحده او لوكشه كده كبيره على بعضها، الا اذا كانت الذره بقى مش كتله واحده وهي في الاساس عباره عن حتت. سنة 1907 رذرفورد ساب كندا وساب جامعة ماجيل وبوبي وسودي ورامسي ورجع جامعة مانشستر في انجلترا، وبعدها بسنة واحدة بس خد جايزة نوبل لدوره في اكتشاف نظرية التحلل الإشعاعي. والظريف في الموضوع انه خد الجايزة دي في الكيمياء مش في الفيزياء، والاظرف انه خدها لوحده من غير سودي. بس عشان رذرفورد كان ولد شاطر فكل جامعة كان بيروحها كان لازم يقابل حد شاطر. في جامعة مانشستر قابل هناك العالم هانز جايجر اللي عمل عداد جايجر اللي بيقيس الإشعاع. جايجر طلب من رذرفورد يشوف له نقطة بحثية لطالب شاطر عنده اسمه إرنست مارتسن عشان يشتغل عليها. فرذرفورد قال له حبيبك قوي يعني؟ قال له الولد كويس وعايزين نساعده. قال له خلاص خليه ياخد جسيمات الفا ويشوف لنا زوايا انحرافها تاني بشكل دقيق. جايجر طبعا كان غلبان وفاكر ان رذرفورد فاتح مؤسسه خيريه واداله نقطه بحثيه هو اشتغل عليها قبل كده، وبالتالي يعني هيسهل على مارتسن الشغل بتاعه. الا ان رذرفورد كان بيفكر في حاجه تانيه خالص. تجربه ويليام براج كانت ما زالت شغلاه، خصوصا بعد ما عرف ان جسيمات الفا عباره عن ذرات هيليوم. فازاي ذره هيليوم حجمها كبير تقدر انها تعدي من الذره كده بكل سهوله؟ بالطريقه دي لازم تكون الذره معظمها فراغ والكتله فيها مش متوزعه بالتساوي زي ما قال تومسون. فكان عايز يعرف اكتر عن توزيع الكتله والشحنه جوه الذره، بس قال لك يلا اعتبرها جميله. المهم ان مارتسن بالفعل بدا يشتغل. مارتسن جاب عينه من الريديوم وسلط اشعاع الفا اللي خارج منها بزاويه على شريحه معدنيه رفيعه جدا بتسمح بمرور اشعه الفا، وحط فيلم ضوئي ورا الشريحه عشان يشوف زوايا الانحراف، وفيلم تاني قدام الشريحه عشان يستقبل اي اشعه ارتدت بزوايا غريبه، وحط قضيب من الرصاص ما بين المصدر وما بين الفيلم التاني
عشان يمنع مرور اشعه الفا من المصدر للفيلم الثاني بشكل مباشر. المفروض زي ما رذرفورد لقى ان جسيمات الفا هتعدي من الشريحه بانحرافات بسيطه، الا ان ماردسن لقى ان جسيم الفا واحد من كل 8000 جسيم كان بيرتد وبيسقط على الفيلم الثاني. ماردسن اندهش جدا. لو انت مكانه في المعمل وقابلت نتيجه زي دي تتوقع يعني هتتصرف ازاي؟ غالبا هتعمل نفسك عبيط. مش جسيم واحد من كل 8000 جسيم اللي هيزعلنا من بعض يعني. يا خطأ في ايدك، يا في التجربه، يا في الزمن، يا في اي حاجه، وغالبا هتتجاهل النتيجه دي، وعشان كده انت ما طلعتش عالم. الا ان ماردسن كان عنده ضمير وقرر يمشي ورا اللي لقاه. رجع وكرر التجربه على 8 معادن مختلفه للشريحه، وفي كل مره يلاقي نفس النتيجه وفي جسيمات بترتد من الشريحه. يعني الموضوع مش خطأ او صدفه. ماردسن بعد ما اتاكد رجع لرذرفورد وقال له والله انا محرج من اللي انا جاي اقوله لك. في جسيم الفا من كل 8000 جسيم كان بيرتد، واشعه الفا مش بتنحرف بس انحراف بسيط زي ما انت كنت مكتشف. رذرفورد طبعا صعق، قال له انت مدرك الكلام ده معناه ايه؟ مدرك يا حبيبي، مدرك. اشعه الفا اللي بتتكلم عليها دي ذرات هيليوم، دي حاجه تقيله، مش سهل اساسا انها تنحرف. تيجي تقول لي انت انها بترتد؟ انت كده كانك بتقول لي انك ضربت قذيفه مدفعيه على ورقه فلوسكاب، وبدل ما الورقه تتخرم القذيفه هي اللي ارتدت. الا ان رذرفورد شاف النتائج وشاف شغل ماردسن واتاكد ان ماردسن ما كانش بيعكعك، وبالتالي الكلام ده ملوش غير تفسير واحد، وهو ان جسيمات الفا لازم تكون قابلت حاجه جوه الذره كتلتها كبيره جدا وشحنتها موجبه، الا ان حجمها صغير جدا ومركزه في مكان ما في الذره، وعشان كده جسيمات الفا خبطت فيها واتنفرت معاها وقدرت انها تردها. وبالتالي فكره ان كتله الذره وشحنتها الموجبه متوزعين بالتساوي دي ما تقدرش تفسر لي الشواهد اللي انا شفتها، والحل الوحيد ان كتله الذره وشحنتها الموجبه يكونوا مركزين ومضغوطين جوه نقطه متناهيه في الصغر جوه الذره، والنقطه دي هنسميها نواه الذره، النواه اللي بيبقى موجود حواليها الالكترونات. وده طبعا بيفسر اللي حصل. معظم اشعه الفا كانت بتعدي من الذره لان معظمها فراغ، الا ان الجسيم اللي كان حظه عاسر ويخبط في النواه هو بس اللي كان بيرتد. ثانيا الفا نفسها عباره عن ذره هيليوم بس من غير الكترونات، فحجمها نفسه هو حجم النواه المركزيه الصغيره في الحجم بالمقارنه بحجم الذره ككل. عشان كده اشعه الفا كانت بتمر من الذره بكل سهوله لو سمك الشريحه كان رفيع، لان حجم جسيمات الفا صغير وبيعدي من الذره اللي معظمها فراغ. لكن لو سمك الشريحه كبير بالتالي هيبقى فيه طبقات كتير من الذرات موجوده ورا بعض، وكثافه توزيع الانويه هيكون اكبر، واحتماليه ان الفا تخبط في نواه منهم بتكون كبيره، وبالتالي سمك الشريحه الكبير بيمنع مرور اشعه الفا. وهي دي التجربه اللي اكتشف بها رذرفورد ان كتله الذره وشحنتها الموجبه مركزين في نواه مركزيه صغيره في منتصف الذره. بس ايه ده؟ احنا هنهرج؟ مش دي تجربه رذرفورد اللي اكتشف بيها النواه؟ ايوه قصدك التجربه اللي اطلق فيها جسيمات الفا على شريحه من الذهب متحوطه بفيلم ضوئي وبعد كده شاف زوايا انحراف اشعه الفا؟ لا مش هي. تجربه شريحه الذهب كانت تجربه تاكيديه اللي عمله ماردسن. تجربه ماردسن هي الاساس، الا ان تجربه شريحه الذهب كانت هي التجربه الادق واللي قدر يحسب منها رذرفورد زوايا انحراف اشعه الفا بشكل افضل. ومن خلال النتائج اللي طلعت له من تجربه شريحه الذهب قدر يستنتج ان حجم النواه المركزيه الموجبه أصغر ب100,000 مرة من حجم الذرة ككل. يعني تخيل مثلا لو الذرة كانت بحجم استاد كرة قدم والإلكترونات موجودة في أبعد مدرج في الاستاد ده، فالنواة حجمها مش هيزيد عن حجم كرة بلياردو موجودة في السنتر، وبالتالي معظم الذرة عبارة عن فراغ. ومع التجربة دي رذرفورد طلع بشكل جديد للذرة إنها عبارة عن نواة مركزية صغيرة موجود فيها معظم كتلة الذرة وشحنتها الموجبة، وعلى مسافة بعيدة جدا منها بتدور حواليها الإلكترونات في مدارات شبه المجموعة الشمسية. وقال إن هو ده الشكل الحقيقي للذرة، مش الشكل اللي توقعه عمنا الكبير قوي جوزيف تومسون. بس احنا بدأنا بسؤال واحد سأله بيكريل عن مصدر الإشعاع، إيه اللي دخلنا في الحوارات دي كلها؟ ومع ذلك السؤال نفسه لسه ما اتجاوبش. بس رذرفورد قال يا جماعة الإشعاع بيطلع لما النواة المركزية دي بتنهار وتتكسر عشان يطلع منها أنوية أصغر. الفرق في الكتلة ما بين النواة الأم والأنوية اللي بتتولد بيطلع في صورة إشعاع ألفا وبيتا، والفرق في الطاقة ما بينهم بيطلع في صورة إشعاع جاما. قال بس هو في تعقيب صغير على كلام حضرتك، ليه نواه تتكسر لوحدها وتطلع طاقة؟ التكسير أصلا بيحتاج طاقة، تقوم تقول لي إنها بتتكسر وبتطلع طاقة؟ انت يا استاذ ما جاوبتش على السؤال بتاعنا اصلا، واضح كده انك يعني مش عارف وبتحور. قال لهم صح انا بحور. وبالطريقه دي فضل نفس السؤال مكمل معانا، ايه هو مصدر الطاقه؟ بالاضافه ان في اسئله كمان بدات تظهر معانا، زي مثلا هل النواه لما بتشع بتنهار وبتتكسر لحتت، ولا النواه اصلا عباره عن حتت؟ بس رذرفورد برضه ما كانش لسه عنده اجابه للسؤال ده، لان حتى هذه اللحظه ما حدش يعرف البروتونات.
ايه ده؟ هو مش رذرفورد اللي اكتشف البروتونات بتجربه الذهب؟ لا طبعا، رذرفورد اكتشف النواه المركزيه الموجبه، لسه محدش جاب سيره البروتونات. فكره بقى ان النواه عباره عن حتت، والحتت دي هي البروتونات، ما ظهرتش في دماغه الا لما العناصر اتوزنت. بس ازاي اصلا العناصر الصغيره دي كانت بتتوزن قبل حتى ما يتعرف ايه هي البروتونات؟ وازاي اتعرفت اعدادها الذريه؟ كل اجابات الاسئله دي واكتر اكيد انت بقيت عارف اكتر مني ان مكانها في الحلقات الجايه، وبالتالي لازم تعمل لايك وشير وكومنت، تشترك في القناه وتفعل اشاره الجرس عشان تعرف اول ما الحلقات الجديده تنزل. سلام.